استاذ مختار، تحب تشارك تجربتك لنا؟ والله من خلال تجربتي بالقهوة الخضراء أحب يعني أشاركها لكل اللي يشاهدونا الآن. يعني أنا خلال تجربتي بها أنه تجربة يعني نجحت وياي. يعني تعرفين احنا مجربين النوادي هواية ومجربين أنواع الرياضات وأنواع يعني ننزل نصعد، دائما النتائج مو تكون 100% فعالة. بس خلال تجربتي أنا شخصيا ويا القهوة الخضراء يعني فادتني، وأنصحهم يجربوها هاي التجربة. تعرفين هسه اكو هواي عمليات دي يسوون قاص وعمليات جراحية كبرى، فيستخدمون هذا المنتج كتجربة، وحتى يعني انا فادني يعني، ويعني انصحهم انه يستخدموها ويشاركون هاي التجربة ويا القهوة الخضراء. استاذ مختار، ناوي انت تعيد هاي التجربة؟ والله دكتورة ان شاء الله، انا اخذت علبة وخلصت عندي بصراحة، وهسه موصي على علبة ثانية، فان شاء الله مستمر ويا القهوة الخضراء. إن شاء الله. إذا ننصح جميع الزبائن باستخدام القهوة الخضراء.